ሻሎም ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ንሎሚ ድማ ከምቲ ንቡር ሓንቲ ደስ ትብል ደርፊ ሒዘልኩም ቀሪበ ኣለኹ። ካብዘን ኣብ ቀረባ ግዜ ዝወፃ ናይ ቆርጫጭ ደርፍታት ንኽልተ ደጋጊመ ሰሚዐን ሕልፊ ካልኦት ኣብሊፀየን ንዐን ዝበዝሕ ግዜስ ንኽልቲአን መመለሰ ዝሰምዐን ምንባር ከምኡውን ኣይተኻእለን። ንሎሚ ብዛዕባ ምንባር ክንዛረብ ኢና። ኣብዛ ምንባር ትብል ደርፊ ናይ ኣኪለ ግጥሚ ሓደ ገጸ ባህሪ ተሃኒፅ ኣለዉ። እቲ ገጸ ባህሪ እንታይ ዝብል ትማለሲ ንምንባር ኣይፈለጥክዎን ነይረ፣ ምንባር ከቢድ ኢለ የማርር ነይረ፣ ሕጂ ግን ትርጉም ምንባር ፈሊጠዮ እዩ ዝብል። ኣብዚኣ ሕጂ ዘይተርፋ ሰለስተ ሕቶታት ክንሓትት ኢና ወይ ክንጽበይና ክንሰምዕ። እንታይ ትርጉም ምንባር ክነገረና ኣለዎ? ካልኣይ እንታይ ኮይኑ እዩ ትርጉም ምንባር ገጊዎ ነይሩ? ሎሚ ኸ እንታይ ስለ ዝተረኽበ እዩ ትርጉም ምንባር ፈሊጥዎ? ትርጉም ምንባር እንታይ እዩ? ብኸመይ ገጊዎ ነይሩ? ብኸመይ ከሎሚ ፈሊጠየ ይብል ኣሎ። እዚአን ክንጽበይና ካብዛ ግጥሚ ሕጂ ከምዚ ትርጉም ምንባር ዴፊኒሽን ገለ ገይሩ ኣይኮነን ክነገረና። ትርጉም ምንባር ብሓንቲ ፍሬዝ ብኽልተ ቃላት ወላ ክገልጾ ይኽእል እዩ። the child is the father of the man ትብል ናይ ሓደ ጀርመናዊ ግጥሚ ነይራ። ድሕሪኣ ብዙሕ ናይ ሳይኮሎጂ ፅሑፋት እውን ተተንቲና። እቲ ቆልዓስ ኣቦ ናይቲ ሰብኣይ እዩ። እቲ ቆልዓ ከመይ ገይሩ ኣቦ ናይቲ ሰብኣይ ይኸውን? ንስኻ ናይ ንእስነትካ ውህሉል ኢኻ፣ መንእሰይ ተኾንካ ናይ ህፃንነትካ ተመክሮ እዩ፣ ዓበድ ተኾንካ ናይ ንእስነትካ እዩ፣ ናይ ተመክሮኻ ውፅኢት ኢኻ። ስለዚ እቲ ቆልዓ ከለኻ ዝነበርካዮ እዩ ንዓኻ ኣቦኻ። ፓራዶክስ እዩ፣ ስግን ጥርያታ መግለፂ። እቲ ቆልዓስ ኣቦ ናይቲ ሰብኣይ እዩ። ሕጂ ትርጉም ምንባር ብሰፊሑ ዓንቀጽ ኣይኮነን ክጻሕፈልና። ሓደ ዓንቀጽ ናይ ጋዜጣ ብክልተ ሰለስተ ቃላት ክትገልጾ ትኽእል ኢኻ ብግጥሚ። ጽባቐ ናይ ግጥሚ ኣብዚ እቲ ውርፁፅ ቁጡብ ዘብሎ ንግጥሚ ትርጉም ምንባር ክንጽበይና ስለምንታይ ስሒትዎ ነይሩ ገጸ ባህሪ ብኸመይ ከኣለልይዎ? ምክንያቱ ኣነ እንተዳ ትርጉም ምንባር የማርር ነይረስ ዳሕር ግን ተረዲአዮ ይብልሃሊ ኣነ ብውልቀይ እንተዳ ትርጉም ምንባር ዘማርሃለ ብኸመይ ዳ እንታይ ዳ ረኺቡ ወደይ ፈቲሕዎ ኢለ ካብኡ ተመክሮ ክወስድ ካብቲ ገጣማይ። ኣብዛ ግጥሚ ሕጂ እንታይ ዝብል ክሳብ ናብዛ ትሕተይ ዝጥምት ንልዕለየ ነይረ ዘቋምት የማርር ነይረ ነብሰይ ኣጋጌ ናይ ምንባር ትርጉም ተጋጌ ምንባር ሳይታ ኻእለን እየ ዝብል ነይረ ትርጉም ናይዚ ምንባር ስሒተየ ነይረ። ኣብዛ ሕጂ ጽብቕቲ ኣንፈት ተላዒላ ኣላ። ክሳብ ትሕተይ ዘቋምት ላዕላዕልና ጠሞትኩስ ንምንባር የማሮ ነይራ። ሕጂ እታ ሽግሩ እንታይ ነይራ? ልዕሊኡ ጥራሕ እናቋመተ ዳሕራይ ግን ትሕቲኡ ከቋምት ጀሚሩስ ትርጉም ምንባር ረኺበዮ። ስለምንታይ ልዕሊኡ ዘቋምት ነይሩ? ዳሕራይ ከ እንታይ ኮይኑ እዩ ትሕቲኡ ክጥምት ጀሚሩ? ዋዕዚ ክህልዎ እንተሃልዩ ግጥምኻ ወላ ዘረባኻ ስለምንታይ ብኸመይ መዓስ እናበለ ክቕፅል ክኽእል ኣለዎ። ነፍሲ ወከፍ ዝሃብካያ ኣብ መእተው ዝሃብካያ ግድን ክትንተን ኣለዋ። ከም ዘረባ ነውፀሮ እቲ ጥበባት እዩ ዝፍለ እምበር ኣብ ዋዕዚ ተመፂኻ ክሳዓር ክናዳ ገሹ እንድዩ እንታይ ኢለካ ሓደ ሰብ ስቓይ ትብልኒኻ ናይ በይ ገሹ እንታይ ኣለዎ ዳ ናብኡ ዘገይሽ መዓስ ገሹ ክትብል ኢኻ። ናይ ግድን ገሹ ኢልካ ጀሚርካ ኣብቲ መእተዊ ገሹ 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 ክትብል ክሳብ መወዳእታ ኣይትውዕልን ኢኻ። ክትንትን ክትክእል ኣለካ። ሸው እንታይ ይብል ዳሕራይ ጎሪሐ ከም ሰበይ ኮይነ
دحراي غوريحه خوينه خم سبي اوكي زغص بحري حجي ناي بين شجري نيرو مالتي دحراي غوريحه خوينه خم سبي دحريلو ادم كلها ترجم منبر اقدم فليطاتو نيره ادم كلها بمنبر ايتماررنا نيره مغنياتو دحر غوريحه خوينه خم سبي خوينس ترجم منبر فليطه كم سبي خوينه بزعبا منبر ممرار قريفيو دحري خم خوينه خم سبو سلز ناي بين شجري نيرو اذا قص بحري نو ولا حدا ايوكلني كم سبي كوينه اندعر زبل هالي كل حفاش ترجم منبر فليطات الله كل ادم تمسجنا بلاتي اتنبر زلا بيني زهوتت نيرو بيني زمار نير مالتي اتا كوينه خم سبي تبل فريز شجر تمصاله دحر غوريحه كوينه كم سبي قديممو ترجم منبر فليطمم قديممو تمسجن بال فليطمم قديممو ممرار غديفمم قديممو منبر ايتخالن مبال غديفمم بينو يقرمرم نيرو بين خان دركونكا خاني نفسها وكيلكا انا نابلكا بقدامي اكل كتزنت خلقه نخالوتك زوكل عين زانتا خون الله دحر كوينه خم سبي تلكا كن بيني زنفس نيرو سلازي إذا قص بحري نو ولا حدا خوكل أيكلن لعل قديفة تأميته تحتي كما يزيبلو زمننا ناتي عشكت صانحيو أب تحت ساناي تزقود كم زي دقل قالنا إبراهيم أفرقون تمثلن ديا نابرا مريرني نابرا خبيدن نمارركو تعنا زيبلو مسراخو الرجاجي والنبسات أنا عيا منفسي جلز بالمشالله إبراهيم حاجة لعل على خو قامت أبزي بس أحو خبل إندي زمار نير دحر أنت عتقص قامت مجمرة جن نتناتو زلوت أجاتات زي بلوم ري تمس جنبل بزلكا نتبل يا تتناقف زلا قنا قديمو كل سب تمسجن مبال لميديو تحت إيزالله خرقي جميري كل سب بيني تعرف دحري خوينا خم سبين تيلو دحري تعرف بيني تعرف أبدي تا مقرج أو تمسد الله صبغات عم في تاب تماتوي أما توي زب صحكاكم كاب فربيع خبس مرة ندعر نباس عقوس دنا خوين بابور غيرو قدن كبس مرة تبقيسان تايلو دوبيلو باس عالمنا خبلن يبلون بين غير باس عالم نفاسيت مباتكالا جندا قحتيلاي إنا بلا خزرزر الله يكونان عقبن قلقلن زي تفلت مقعزي تايلني نقلت باس عتياتنا تايلو أتليس بقلاري عم تعلف نجير من الله قل كم ده يتورد عقب كم ده يتبل نتقرص مرات قلا غير الله يالله قليت الله يالله سلازي مسو باص خيد خيلي انا مساقه كم ده خيد قبرو مساقه كم ده قنزه قبرو مساقه كم ده فكر قبرو مساقه علل كم زبل قبرو مساقه كم ده قس قبرو اساتفو نخلهم هواساتو خمساتفو قبرو نتسمعيخه بين خايت القعاز كبس مرة تبقسنا ببابر باص علمنا انت كان اي كيني مسخ اي كيني انت يري لك خيت اينا يز ነገር كان قرص مريت አለው اينا يز ዝገለጽ ካለ ሽታታት አለው خيدي ዝግባን مسخ بوحد ቃላት ገርካ مسخ ጓዓዛለን አፍቃሪትካ ገሪፋትካ ተቆንዘለኻ ንገረና ዓይነት ናይ ተቀንዛ انت عينت فقرس لنبركم يا خندز تنبع زلخا كنبع لنا مساخه تزلل الله خزلل تخوينا مساخه زلل عينت قالات امطالي زلل عينت مغنيات امطالي انت لو مستحقيسه خزلل حديره الك اي تودالي كزلل لنا مساخه كزلل تخوينا زللو مغنياتات دقاس زي بالله حديره تبل تخونكا دقاس زي بالكا زحدر شبتات امطالي نطبتات امص ابدي حجي
منبر يجي نيره حجي كم فليت بخم يخفليت كاي نجارني كسبك ساب حجي نجارنا أنزله دحري كلا معرف عينة تمثل منبر حيال مهانو تجنق كا صدرها بقمتك توسخ كم زي تخيل بمنصمامي خا تحالفو زلك تمثل معدا خامس يا كلا معرف يا تمثل اتي زنبره كاركتر بزعول قوز نبرو زانتا غريفو انا مغراتي تصور منبر كوميا تصور بخمي تصور سلازبلن طرح تصور ايكلني دحرايكا بسالساي معرف تمثل كاركتر كاتفطيرو اجخي شكورينا تخليخي شكورينا غعزه قصل بلامبارينا مصيا حنت كاركتر كتدعى استدليت مهر اوريدي جميرو ندي كاركتر بزع نفسه بخمي منبر فليطو انت خوين مار نير قال بحصر زبلت العلى قامت نيرس حجي كنت تعتي قامت مش جمركو الو قال يصواندي شعو نابرا بمصمامي زحلف الى خا نام مقراتي شعو سالسيت كاركتر مس مصات كاني تخليخي شكورينا غعزه قصل بلامبارينا خوين صحيت علماتا بلامبارينا ورحت علماتا بلامبارينا خواختي علماما بلامبارينا صحيح كوي تلمانه ورا كوي تلمانه كوخبت كوي تلموانه صلمت مت تيلكي نمبال وكلنا صلمت مت كبلك خلو نابراس اجو تسفاي تقراص نمبالي بلامبارينا انت الكاغن قال بقالو صحي يلان ورح يلان كوخب يلان لامبارينا غير كل اخ خيدي امبرك ازيم طليما مخ بلامبارينا ابيها تبصح ابي لغه توكلنا خبال صنح صلمت متبلك مالتكو انت خبدك نبرا مالتي انت مررك مالتي امبر قال بقالو صحي عريبه بو غيران حوارو خيبرقت انت طفياس بلامبارينا غيرك مرشي تلامبارينا فصيمنا يزخنا وكلنا خونا يكلني ويدما وكلنا اندعر كوينو ناي مبراهتي ناي بحق صحي طفي الله ناي بحق خاف طفي مالو ناي بحق ورح طفي الله سيمبوليزم اندعر كوينو صحي طفي اختبل كلها نابرا خبيدو نمبال اندعر كون كاتقمولو زلها كن لامبارينا فتح يكونا نابدر كابتي وكلنا صنيع خاص نابدر ماتيريال خا تغير زلها بحفشو اما تو تخسيبو زنبره نتبي نسخه لعلاها تقامت كلوتك نتناتك زقامت لو زبل تلعلو زنبره تعميصو وي اي تغسبن وي ترسعو كمي غيرك تتصانانا كم زلك اي قربون مصانانا قالات مخنياتو اجوخا سلازبلن طرحنا خصانانا ايكل صمم سلازبلن خصمم ايكلن بخمي خصمم بخمي خبارات مباراتعي قالات مباراتعي قممات علوريم طعمي صبح سلازبلكان خطعمني كلني طعم زغبرو علوريم قمماتاو ጨው ዘይብሉ خل አለው ስለዝበልካኒ ወይ ድማ ጨው ኮ ሐሳይለ በፍላጤ ዘይገበር ኩሉ ኢልካኻ የእምነኒ በርጨው አለው አይኮን ካንተ ብለኒ የእሚንካ ሙሳኻ ክበልዕ ሙሳኻ ክጓዝ ይኽእል ኣብዚያ ግጥሚ ዘለው ሽግርታዩ አጆኻ ጽናዕት ሃብካ በርተ ጥራሕ ይዝብለካ በኸመይ ክበርታ بخمي صنانا التحنتي تحتي غزلو طمت تبلالا بينا تنطلطلت كما انت خوينا لعل غريفه طميته تحتي كما يزيبلو زمنناتي حشكت صنحه اب تحت ساني شعو امسغينا منبري كم ديالك كوت ودا تخلي خدرفي تودا 10 مسمر زي كون لي 28 مسمر زي كون لي 19 مسمر زي كون لي زبل يبلكان تحتي زلو لعل يقامت نيره شعو تحتي زلو مسراخو ما تحتي زبلو نبر قاس نتناتي زمن مخان مسفلطكس منبره يا مسكينه لك خمداناتي زي رخب بالله
ናይ ካልኦት ጥራሕ ጥምት ነበርኩ ምንባር ንዘለካ መፍቃር ዲ ዝብል ኣብርሃ ኣፈወርቂ ብዙሕ ነገራት ደቓላ ናይ ኣብርሃ ኣፈወርቂ ኣለዋ እንዲዛ ግጥሚ ወላ ትኽእል ክሽኮር ኢና ገለ ዝብል ዘሎ ህፃን ገና ንዓለም ትላለ ዘለኻ ኢሉ ካራክተር የቱ እንዲ ኣብርሃ ኣፈወርቂ ትንታነ ኣለዎ ግናቡ ኣነወይ እዛ ግጥሚ እንታይ እያ ትብል ዘላ ምንባር ተጋጊየ ነይረ ነፍሰይ ኣጋጊየ ዳሕር ግን ፈሊጠዮ ምንባር እንታይ ኣይተነግረናን ብኸመይ ፈሊጥዎ እቶም ዘይፈለጥናዮ ዘለና እቶም ነማር ዘለና ኸ ብኸመይና ክንረጋጋእ ነዛ ደርፊ እዚኣ ሰሚዑ ዝረጋጋእ ሰብ ዘሎ ይመስለና ምናልባት በቲ ሙዚቃ በቲ ገለ ክስዕስዕ ይኽእል ይኸውን ክድሰት ይኽእል ይኸውን ፍትሕትሕ ክብል ይኽእል ይኸውን በዛ ትሕዝቶ ናይ እዚኣ ሰሚዑ ኣብ ምስ ቁርቋር ናይ ናብራ ዘሎ ሰብ በዛ ደርፊ ፃናናዕ እንተኾይኑ ተዓዊትሎ ትገጣማይ ኣነ ግን ምንባር ከምዝና ሰማዓኻ ምቕፃል እንተኾይኑ መሊሰይ ኸማር እምበር በዛ ደርፊ እዚኣ ክዳዓሳ ይኽእልኒ ብጣዕሚ ናብራ ወዲ ኣለሁ